جمال، كاريزما، وكل الحكي مش أحلى من شوفتها. فإلى الديفا اللي ما حدا بيشبهها، هيفا وهبي. فرصة ثانية. Wow wow، سمعوني. Wow. مساء الخير على أهل الرياض. مساء الخير على لما تسهر باب الليالي وقلبك قايد منها، تحس بكل اللي جرالي وتجيلي محتار. لما تسهر باب الليالي وقلبك قايد منها، تحس بكل اللي جرالي وتجيلي محتار. واشوفك يا حبيبي. على أهل الرياض، مساء الخير على أهل السعودية. بيسعدني كتير وبيشرفني إني أكون موجودة لأول مرة اليوم بيناتكم بالرياض، افتتاح موسم الرياض. شكرا لوجودكم. شو ما أحكي ما قادرة أعبر قد إيه هالشعور اللي جواتي حلو، وقد إيه هالشعور فيه أشواق كتير. بدي أشكر السبب اللي جمعنا الليلة، بدي أشكر هيئة الترفيه، بدي أشكر هالبلد الحلو يلي صاير international، من كل بلاد العالم عم يجوا لهون.